جديد نعطيها لكم معلومة حصرية، انه الرئيس الكونفدراليه الافريقية لكرة القدم باتريس موتسيبي. موتسيبي هو اليوم حليف الجزائر. يعني هذه معلومة مؤكدة، parce que حنا نتكلموا بزاف على الكواليس. انا ما نشاطرش الزميل تاعي نصر الدين بغدادي كيقول لك باللي لازم نكونوا في la confédération. هي c'est على بالك كيفاش اليوم كي تشوف واحد كيما موتسيبي، الصوت نتاعو يعني يروح للجزائر، وحتى الدبلوماسيه، puisque تكلمت على الدبلوماسية الاخ نصر الدين، تسميه الملعب نيلسون مانديلا. بزعيم نيلسون مانديلا، يعني تدخل في اطار يعني حمله انتخابية يعني مسموحه. مسموحه. لكن كيف ذلك؟ parce que حنا درك نتكلموا على الكواليس، ما نتكلموش على الحملات الانتخابية. انا درك انا الجزائر عندي ست ملاعب بمقاييس عالمية، هكذا ندير une promotion les stades تاوعي، les infrastructures، parce que درك الدولة الجزائرية وفرت الامكانيات. الفيدرالية راهي امام مسؤولية تاريخيه، هي لازم درك تعمل المستحيل باش حظوظ الجزائر تكون كبيرة. لكن يا للاسف اليوم نقولها، الزميل حفيظ دراجي انا لمتو بزاف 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 كي صرح تصريح يعني غير لائق، يعني غير مبرر، وما جاش في وقته، كي قال لك الكاف قررت حسمت الموقف وسوف تمنحها للمغرب. تمنحها للمغرب. هذه اكذوبه. لكن وجه لك سؤال، انت الان قبل قليل لمت حفيظ الدراجي، قلت لماذا يقول انه المغرب حسمت الكان للمغرب؟ الا تظن ان هذه التصريحات ستشكل اداه ضغط على الكاف، خصوصا وان حفيظ الدراجي لديه يعني وزن في كره القدم؟ شوف، لا لا، la CAF ما لازمش تمشي هكذا، ولا مشات هكذا c'est plus grave. هذا صحفي، هذا زميل، او يخدم في قناة رياضيه، يقدر يعطي رايه، يقدر يدير تحليل، لكن يعطي معلومة مؤكده، يقول لك بلي الجزائر سوف لن تفوز. انا اليوم نقول لك، انا نعم مصطفى معزوزي نقول لك بلي عندنا حظوظ كبيرة باش نفوزوا بتنظيم كاس افريقيا 2025، لكن انا نلوم على الفيدرالية ما راهيش دير la promotion. المروك 99%، وانا مسؤول على كلامي، 99% ما يجوش. علاش ما يجوش؟ مصطفى قول لي علاش ما يجوش. شوف، ما يجوش تعرف علاش؟ كاينه la Coupe du Monde، انا نعطيكم scoop، كاينه la Coupe du Monde U17 اللي كان يديروها تحضرها البيرو، يعطيك الصحه، البيرو راح ينحيوا لها de très fortes chances يعطوها المغرب. علاش؟ ايوا علاش؟ parce que عندهم le canal diplomatique راهو يخدم، le canal diplomatique راهو يخدم، القجع راهو يخدم في ال bureau exécutif. حنا طاحت لنا وين طاحت لنا فرصة ما ديناش. اليوم il faut soutenir زفزاف باش يدخل prochainement في ال bureau exécutif. كي يكون عندنا يد في ال bureau exécutif نقدروا نقولوا كلمتنا. ونقول لك حاجه، انا نعرف، شوف، انا نعرف l'Afrique. السؤال هذا على الحظوظ.